An Iraqi expert says that US meddling in the Middle East has resulted in destructions and sufferings. Shahir al-Abaidi, a political researcher with University of Anbar in Iraq, said in a recent interview with Xinhua that US military attacks, in the name of democracy, have left Iraqi people struggling with social disintegration and internal conflicts. عندما تصل أمريكا إلى أي مكان وخاصة إذا كان هناك حرب فالنتيجة هي الدمار. والدمار لا يعتمد على الدمار العسكري فقط، ولكن هناك دمار فكري ودمار ثقافي ودمار اقتصادي وزراعي وصناعي في كل مجالات الدمار. فبالنتيجة الحرب تؤدي إلى الدمار في كل مجالات الحياة. فعندما تعتدي على دولة وبخلاف موافقة مجلس الأمن الدولي فهذا دليل صارخ لكل دول العالم أن ليس هناك ديمقراطية، ولكن هناك قوة. أسلحة الدمار الشامل في العراق التي لم يجد لها أثر، وهذا دليل أيضا آخر على أنه الصراع العسكري في العالم تقوده الولايات المتحدة بغض النظر عن الديمقراطية والحرية. عندما احتل العراق في عام 2003 وبداعي امتلاكه أسلحة أو داعي أنه المحافظة على حقوق الإنسان، والنتيجة كانت عكس ما يتمناه الشعب العراقي، فكان هناك تفكك في الشعب العراقي وحروب داخلية لا زال يدفع ثمنها المواطن العراقي. The researcher further points out that the US has committed serious crimes of violating human rights in the overseas prisons it established. انتهاك حقوق الإنسان في السجون، وليس في أمريكا، وإنما من السجون التي أنشأتها أمريكا في الدول التي احتلتها، واضحة للعيان في كل الأوقات. وخير دليل على ذلك ما حدث في أفغانستان وما حدث في سجون أبو غريب، واعترفت بها الولايات المتحدة الأمريكية بنفسها، وعرضت الصور على كل وكالات الأنباء العالمية. إذا كان هناك تعذيب فكل حقوق الإنسان والمعاهدات الدولية تمنع وتنفي عقوبة المتهم حتى إذا ثبت إدانته فيحكم بالسجن أو غير ذلك. ولكن التعذيب هو مرفوض من كل الشرائع السماوية ومن كل القوانين الدولية.